السلام عليكم، مرحبا بكم. كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وتكونوا كاملين بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نتعرفوا على اخر الاخبار اللي كاينين في ايطاليا. فبالنسبه للتاريخ ديال هذا الفيديو اللي هو شهر 10 نهار 12 2021، اول حاجه اللي غادي نبداو بها في هذا الفيديو غادي نهضروا على المنحه الدراسيه، يعني واحد البونوس اللي كيعطيوه للوليدات اللي كيقراو في الثانويه. هذا البونوس هذا ممكن يشرو به الكتوبه او ممكن يشرو به بيسي اللي غادي يخدموا به، يعني يقرا به. فبالنسبه لهذه المنحه الدراسيه الاسم ديالها بورسي دي ستوديو. فبالنسبه لهذه المنحه كتمشي على حساب الايزي، وخاص ضروري تكون عندك الريزيدنسا. غادي نشارك معكم هذه المنطقه اللي حاله حاليا هذه المنحه الدراسيه، وغادي نخلي لكم حتى الموقع فين ممكن تدفعوا. والحاجه المهمه ان هذه المنحه الدراسيه خاصكم تدفعوها هذه الايام حيت قريبه تسالي. الحاجه الثانيه اللي غادي نهضروا عليها في هذا الفيديو غادي نهضروا على شيك ديال الاطفال زائد الريديتو دي تشيتادينانسا. فبالنسبه للاخوان والاخوات اللي دخلوا لهم الفلوس ديال شيك ديال الاطفال وما قدروش انهم يخرجوهم، يعني مشاو البوسطه ما خرجوهمش، غادي نقول لكم اشنو بالضبط داروا الاخوات اللي مشاو البوسطه وما خرجوش لهم الفلوس. كاين هذا الحل الوحيد اللي غادي نشارككم معكم في هذا الفيديو كيفاش ممكن تخرجوا الفلوس ديال شيك ديال الاطفال. الحاجه الثانيه اللي غادي نهضروا عليها في هذا الفيديو غادي نهضروا على الجرين باس، وغادي نشوفوا الغرامات الماليه اللي حددتها الحكومه الايطاليه واللي غادي تبدا ابتداء من 15 في شهر 10 بالنسبه للاخوان والاخوات اللي ما غاديش يكون عندهم الجرين باس. وحاجه اخرى اللي غادي نهضروا عليها في هذا الفيديو غادي نهضروا على الزيادات اللي ولات في الميطان، في الغاز، يعني في البنزين. هاد الزيادات كامله غادي تاثر على بزاف ديال الحوايج هنايا في ايطاليا. غادي نشوفوا كل التفاصيل في هذا الفيديو، وضروري في هذا الفيديو ما غادي نشوفوا الحاله الوبائيه في ايطاليا كيف غادا، شحال ديال الناس اللي ماتوا، شحال تاع الناس اللي تصابوا، وشحال تاع الناس اللي تشافوا في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. اول حاجه اللي غادي نبداو بها في هذا الفيديو غادي نهضروا على المنحه الدراسيه. فبالنسبه لهذه المنحه الدراسيه كتخص الناس اللي عندهم في الايزي قل من 15,000 اورو، يعني خاص ضروري يكون الايزي ديالك قل من 15,000 اورو الا بغيتي تستافد من هذه المنحه الدراسيه. الحاجه الثانيه اللي مهمه ان هاد الوليد هذا او البنيته خاصهم يكونوا كيقراو في الثانويه، خاصهم يكونوا في المستوى الرابع او الخامس ديال الثانويه. الحاجة المهمة أن هاد المستفيدين من هاد المنحة الدراسية يعني سواء عندك جنسية إيطالية يعني تكون إيطالي أو لا تكون أجنبي، يعني ما كاينش الفرق، يعني غادي يستافد الإيطالي وغادي يستافد حتى الأجنبي. الحاجة المهمة أن هاد المنحة الدراسية حاليا حالين في تورينو، يعني الناس ديال تورينو هما اللي عندهم الحق أنهم يستافدوا من هاد المنحة الدراسية. والحاجة المهمة أن خاصة تكون عندك الريزيدنسا في تورينو. وحاجه اخرى اللي طالبين ان هاد الولد او هاد البنيته اللي غادي يستافد من هاد المنحه الدراسيه يكون تزاد من بعد 1 يناير 1992، يعني الناس ديال 93 94 2000 2001 2006 يعني هادو كاملين غادي يستافدوا من هاد المنحه الدراسيه. واخر حاجه مهمه على هذه المنحه الدراسيه انها غادي يسالي تقديم الطلب، يعني الا بغيتي تقدم الطلب ديالك غادي تسالي نهار 31 اكتوبر، يعني نهار 31 في هذا الشهر 10، يعني في الاخر ديال هذا الشهر غادي تسالي هذه المنحه الدراسيه. يعني بالنسبه للاخوان والاخوات الا فيهم هاد الشروط، خصوصا الشرط الاول اللي خاصك ضروري تكون عندك الريزيدنسا في تورينو، خاصه ضروري تكون عندك الا بغيتي تستافد من هذه المنحه الدراسيه. واللي مهتم بهذه المنحه الدراسيه غادي نخلي لكم الرابط او الموقع فين ممكن تسجلوا، وغادي تلقاو تما جميع الشروط وكيفاش ممكن تسجلوا وحتى الرقم ديال الهاتف ديالهم. ودابا غادي نجيو نهضروا على شيك ديال الاطفال وغادي نهضروا على الريديتو دي تشيتادينانسا. فبالنسبه للاخوان والاخوات اللي كانوا دفعوا شيك ديال الاطفال ولكن البيرميسو ديالهم ديال اللجوء الانساني، يعني اللي عنده اللجوء الانساني للاسف الكاف قالوها ما كيقبلوش اللي عنده اللجوء الانساني انه يستافد من شيك ديال الاطفال للاسف.
ودابا غادي ندوزو للاخوان والاخوات اللي كيستافدوا من ريديتو دي تشيتادينانسا واستافدوا حتى من شيك ديال الاطفال، يعني دخلوا لهم الفلوس ديال شيك ديال الاطفال مشاو للبوسطه ولكن ما قدروش انهم يخرجوا الفلوس ديال شيك ديال الاطفال من البوسطه. كاينين بزاف ديال الاخوان والاخوات وقع لهم هذا المشكل. شنو الطريقه الوحيده باش خرجوا بها الفلوس؟ الطريقه الوحيده باش خرجوا بها الفلوس انهم مشاو للبنكه، يعني مشاو للبنكه وتيراو الفلوس ديال شيك ديال الاطفال. يعني الاخوان والاخوات اللي واقع لهم هذا المشكل سيروا للبنكه وغادي تخرجوا الفلوس، يعني ما تمشوش للبوسطه. بزاف ديال الناس مشاو للبنكه وخرجوا الفلوس ديال شيك ديال الاطفال. ودابا غادي ندوزو نهضروا على الجرين باس. كيف ما عارفين الجرين باس ابتداء من 15 في شهر 10 غادي يبداو غرامات ماليه بالنسبه للاخوان والاخوات اللي غادي يدخلوا للخدمه وما غاديش يقدروا انهم يكون عندهم الجرين باس، يعني ما دايرينش اللقاح. فبالنسبه للغرامات الماليه غادي تبدا من 600 اورو حتى ل 1500 اورو. يعني الا ما كانش هذاك الجرين باس ما غاديش تقدر تدخل تخدم، والا حصلتي غادي تقدر توصل الغرامه حتى ل 1500 اورو. فبالنسبه للاخوان والاخوات اللي ما دايرينش اللقاح ممكن ديروا التحليله، يعني كدار كل يومين، يعني كل 48 ساعه خاصك ضروري دير التحليله اللي كدار تقريبا ب 15 اورو. ودابا غادي ندوزو نهضروا على الزيادات اللي ولات في البنزين في الغاز وحتى في الديازل. فبالنسبه لهاد الزيادات كيف ما قالوا بزاف ديال الصحافه الرسميه، منهم الصحيفه الرسميه الكورييري دي لا سيرا وحتى الصحيفه الرسميه لا ريبوبليكا، كيقولوا بان هاد الزياده في المازوت وفي الغاز وفي الميطان غادي تاثر وغادي تكون واحد الطلعه صاروخيه بالنسبه للاثمنه ديال المواد الغذائيه، يعني المواد ديال لاسبيزا، يعني التقديه ديال الدار غادي يكون فيها واحد الارتفاع كبير. وعاد نشوفوا حتى الزياده ديال الضوء اللي حتى هو زادوا فيه، الله يصوب صافي. دابا غادي ندوزو نشوفوا الحاله الوبائيه في ايطاليا كيف غادا، شحال ديال الناس اللي ماتوا، شحال تاع الناس اللي تصابوا، وشحال تاع الناس اللي تشافوا في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. فبالنسبه للتاريخ ديال هذه الاحصائيات اللي هما شهر 10 نهار 12 2021، اول حاجه اللي غادي نبداو بها في هذه الاحصائيات غادي نشوفوا شحال ديال الناس اللي تصابوا غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. العدد ديال اليوم هو 2494 واحد اللي تصاب غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. الله يشافي جميع المرضى يا ربي امين. العدد ديال الناس اللي ماتوا اللي هو 49 واحد اللي مات غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. فهادو ما اخر الاحصائيات ديال اليوم. الله يشافي جميع المرضى يا ربي امين، والله يرحم جميع موتى المسلمين. من هنا غادي نكون وصلنا نهايه الفيديو. كنشكركم على التتبع ديالكم، كنشكر اي واحد شارك معنا في القناه، وكنقول لكم نتلاقاو ان شاء الله غدا في فيديو جديد واخبار جديده. ما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا، ومرحبا بجميع التعاليق ديالكم. مع السلامه واحبكم جميعا في الله.